السلام عليكم أصدقائي التلاميذ ومرحبا بكم ونمروا لو كور ايتود اناليتيك دي برودوي سكالير. يعني اول حاجه كنعتذر على هذا التاخير في لو كور، وعندنا كبدايه غادي نديروا ان رابيل دو كور دي برودوي سكالير. بالنسبه للتلاميذ اللي ما شافوش هذا لو كور في الطرون كوما غادي نحاول ندير معاهم واحد المراجعه خفيفه داكشي اللي غادي نحتاجوه في هذا لو كور. Puis on va voir repère orthonormé direct. غادي ننتقلوا من بعد l'expression analytique des produits scalaires. غادي نشوفوا l'inégalité de Cauchy-Schwarz et l'inégalité triangulaire. Formule de sinus et de cosinus. من بعد غادي نشوفوا l'aire ou bien la surface d'un triangle et l'aire d'un parallélogramme. La droite de l'oplan غادي نديروا l'étude analytique d'une droite de l'oplan. في الأخير غادي نشوفوا le cercle et l'étude analytique كذلك. يلا ونبداو مع ان رابيل دو كور دو برودوي سكالير. كيف قلت لكم هذا لو كور هذا ديجا شفتوه في طرون كومان. غادي ناخذوا الحاجات المهمين اللي غادي نحتاجوها في هذا لو كور. سي كوا لو برودوي سكالير؟ يعني كاين اللي اول مره غادي يسمعوا في بروميير باك وما شافوش في طرون كومان. لا خديت دو فيكتور، لو فيكتور U et le vecteur V du plan. Le produit scalaire des vecteurs U, UV, le produit scalaire du vecteur U, UV, notez U scalaire V. هاد البوان دي كتقرا scalaire U scalaire V وكتساوي لنا واحد العلاقة. شنو هي؟ U scalaire V c'est la norme de U fois la norme de V fois le cosinus de UV. يعني الزاوية المحصورة ما بين U UV. غادي ناخدو ان تريونغل هكذا ياك A B C A B C. ناخدو لو فيكتور U c'est le vecteur AB et le vecteur V c'est le vecteur AC. ناخدو هاد la distance 4 هاد la distance 3 et l'angle entre le vecteur AB AC pi sur 3. إلا بغيت نحسب U scalaire V شنو غتكون؟ قلنا U c'est le vecteur U c'est le vecteur AB scalaire le vecteur AC. هنا كيف كتلاحظوا بان لو فيكتور U سي لو فيكتور AB لو فيكتور V سي لو فيكتور AC. يعني غومبلاسيت. واضح؟ من خلال هاد لا غولاسيون شنو قلت لك؟ كتاخذ الفيكتور الاول وكدير له لا نورم، يعني لا نورم دو AB فوا لا نورم دو AC فوا le cosinus de l'angle entre le vecteur AB et AC, c'est-à-dire pi sur 3 de AB vers AC. La norme de AB c'est la distance AB. حنا كاملين كنعرفوا بلي la norme de AB هذه خصني نديرها في بالي بالنسبه للتلاميذ اللي ما كيعرفوهاش سي لا ديستونس AB. لا نورم راه هي لا ديستونس ملي تيكون عندي دو بوين، يعني تكون هي لا ديستونس AB فوا لا ديستونس AC فوا cosinus de pi sur 3. C'est quoi AB? AB c'est 4 fois AC 3 fois cosinus pi sur 3 اللي هي 1 demi. 4 fois 3 12 12 fois 1 demi 6. يعني حسبت لو برودوي سكالير دي دو فيكتور U UV. اللي خصني ننتبه ليه بان لو برودوي سكالير ديما كيعطيني ان نومبر ريال، دائما كيساوي لنا عدد حقيقي. متفقين؟ لو برودوي سكالير دو دو فيكتور سي un nombre réel. دابا لحد الان شنو قلنا؟ بان لو برودوي سكالير دو دو فيكتور دائما كيعطيني ان نومبر ريال. صافي؟ يعني هادو خصنا نعقل عليهم. دابا لا خديت دو فيكتور اورتوغونو لو برودوي سكالير لاحظ معايا غادي تكون U سكالير V اللي هي لا نورم دو U فوا لا نورم دو V فوا كوسينوس شنو هو لونغ اللي يكون ما بين U UV. بما انهم متعامدين غادي يكون بيناتهم بي سور 2. حنا كنعرفوا بلي كوسينوس دو بي سور 2 سي 0، يعني لو برودوي سكالير ايغال
0. هذه خصني ننتبه ليها كذلك باش نقدروا نحتاجوا كتذكير باش نبداو لو كور ديالنا. وننتقلوا لا دوزيام بارتي روبير اورتونورمي ديريكت. شنو المعنى ديالو؟ يعني ان روبير كيف كتعرفوا دو لو بلون، يعني اللي كتكتب على هذا الشكل ار، يعني تكون عندي ان بوين سي لوريجين اي دو فيكتور اي اي جي. باش يكون عندي ان روبير، يعني كيف كتلاحظوا عندي ان تريبلي هنايا، باش يكون عندي ان روبير دو بلون خصو بالضروري يكون عندي اون باز باش يمكن ليا نبني عليه ان روبير. متفقين؟ يعني باش يكون عندي ار سي ان روبير دو بلون، روبير دو بلون si et seulement si B du vecteur IJ يعني هاد لو كوبل هذا خصو يكون une base du plan. يعني باش يكون عندي او اي جي معلم في المستوى خصو يكون عندي هاد لو كوبل هذا، يعني هاد الزوج هذا خصو يكون عندي هو اساس في المستوى. دابا اول حاجه اللي خصنا نعرفوا شنو المعنى ديال اون باز، شنو المعنى ديال الاساس. المعنى ديال اون باز دو بلون خصني ناخذ دو فيكتور، بعدا خصو يكون عندي دو فيكتور، وهاد لي دو فيكتور نو سون با كولينيير، ما خصهمش يكونوا بهذا الشكل. مثلا هاد لي دو فيكتور مثلا ناخذ هذه هي الاي وهذه هي جي، انا كيف كتلاحظوا معايا كولينيير يعني مستقيميتين، هذا ماشي اون باز. هذا كذلك لاحظ معايا الا خديت هذا هو الاي وهذا هو الجي، هذا كذلك ماشي اون باز، خصهم يكونوا نو كولينيير. مثلا هكذا هذه اي وهذه جي، هذه سيت اون باز، هذه كذلك سيت اون باز. صافي عرفنا شنو هي اون باز دابا، يعني كناخذ دو فيكتور دو بلون وما يكونوش كولينيير، ما يكونوش مستقيميتين كيعطيونا اون باز دو بلون. مزيان، دابا لحد الان عرفنا سي كوا ان روبير دو بلون. دابا باش نقول بان لو روبير او اي جي est un repère orthogonal متعامد orthogonal. R O I G c'est un repère orthogonal si et seulement si لا باز. دابا كتعرفوا شنو هي لا باز، عندنا لو روبير وبالنسبه لا باز يكون هاد لو كوبل هذا، يعني هما داك المتجهتين، خصو يكون هاد لا باز هذا خصو يكون اورتوغونال. صافي متفقين؟ يعني باش يكون عندي لو روبير او اي جي سي ان روبير اورتوغونال خصها تكون عندي لا باز اي اورتوغونال. وشو معنى ديال لا باز اورتوغونال؟ هي لي فيكتور اي اي جي سون اورتوغونو، يعني خصهم يكونوا هكذا، هذه هي الاي وهذه هي جي، خصهم يكونوا متعامدين. لو برودوي سكالير دي دو فيكتور اورتوغونو سي زيرو. واش متفقين؟ دابا غادي نزيد سي كوا ان روبير normé. Un repère normé. شو معنى ديال ان روبير نورمي؟ خصها تكون عندي لا باز. دابا وليتو كتفهموا واقيلا، يعني باش نقول بلي لو روبير نورمي خصها تكون عندي لا باز نورمي. شو معنى ديال لا باز نورمي؟ هو لا نورم دو اي ايغال لا نورم دو جي ايغال 1، يعني خصها تكون عندي نفس لا ديستونس ما بين من او حتى لاي، حيت لا خديت هاد الاو اي اللي هي لو فيكتور اي، يعني هاد المسافه خصها تكون كتساوي هاد المسافه هادي، ياك شنو خصها تكون كتساوي 1. واش متفقين؟ يعني باش نقول باللي لو روبير نورمي. الا بغيت نجمع ما بين اورتوغونال اي نورمي، شنو كيعطيونا هاد الجوج هادو؟ هاد الجوج كيعطيونا ان روبير، شنو كيعطيونا ان روبير اورتو نورمي، يعني هي اللي كتبتها لكم هنايا، هي شفتوها اورتو نورمي. باش يكون عندي ار او اي جي اورتو نورمي، باش يكون عندي لو روبير اورتو نورمي خص تكون عندي لا باز اورتو نورمي، يعني سيتادير باش تكون اورتو نورمي خصها تكون هادي زائد هادي، يعني يكون لا باز اي اورتوغونال، يعني يكون
le produit scalaire égal à 0, plus la norme de I, c'est la norme de G اللي كتساوي لنا. هذا باش يمكن لي نقول باللي لو روبير او اي جي اي orthonormé. باش يكون هاد لو روبير orthonormé ديريكت شنو خصو يتحقق ليا؟ خصو يكون la mesure principale de l'angle IG، يعني هاد لا ميزور هادي خصها تكون بي سور دو، بي سور دو، ما تكونش موان بي سور دو، خصها تكون بي سور دو. حيت لاحظ معايا لو وضعت مثلا هذا هو الروبير ديالي، هنا بالامكان نوضع هنا الاي وهنا تكون جي ياك، ولكن هذا سي با ان روبير اورتونورمي ديريكت لان هذا هو الاتجاه المباشر. هذا سي با ان روبير اورتونورمي ديريكت لان كيف كتلاحظوا هاد لونغ اللي عندي هنايا سي موان بي سور دو، موان بي سور دو، لان دائما كنبدا من اي نحو جي، دو اي فيغ جي، دو اي فيغ جي. يعني كيف كتلاحظوا باللي المنحى الغير المباشر هذا اللي غادي فيه هنايا، يعني تكون هاد لونغل هذا سي موان بي سور دو. مي لا وضعت هنا الاي وهنا جي غادي يكون انتقال في المنحى المباشر وتكون هنا عندي بي سور دو. واش متفقين؟ بهكا غادي نكونوا عرفنا سي كوا ان روبير اورتونورمي ديريكت. دابا ننتقلوا ليكسبرسيون اناليتيك دي برودوي سكالير. ليكسبرسيون اناليتيك ملي كتسمعها يعني كتعرف تخدم بلي كوردوني، لان هاد لو كور كامل نخدموا بلي كوردوني، ما نبقاوش نخدموا بلي نورم بزاف، يعني قليل. يلا نبداو. شنو معنى ديال ليكسبرسيون اناليتيك دي برودوي سكالير؟ قلنا نبقاو نخدموا بلي كوردوني، وفي هاد لو كور كامل غادي نخدموا دون ان روبير اورتونورمي، يعني في معلم متعامد ممنظم. متفقين؟ يعني الروبير اللي نخدموا فيه اللي سي ان روبير او اي جي شنو قلنا؟ اورتونورمي، يعني في هاد لو كور كامل بلا ما كل مره نبقى نعاودها. غادي ناخذوا دو فيكتور دو بلان، ناخذوا لو فيكتور u de coordonnées x y et le vecteur v de coordonnées x' et y'. اللي كنعطيك لي كوردوني دو u et v لو برودوي سكالير كنحسبو بهاد الطريقه هادي. ما كنديرش لا نورم دو u فوا لا نورم دو v فوا لو كوسينوس دو u v، لا، حيت عطيتك انا لي كوردوني. يعني في لو كوردوني شنو كدير؟ لابسيس فوا لابسيس يعني x فوا x' بلس l'ordonnée fois l'ordonnée يعني الأورتو في الأورتو بلس y fois y بريم، يعني اللي يمكن لي نسميه x بريم بلس y بريم. غادي نعطيكم ان اكزومبل. يلا لاحظ معايا، لا خديت u de coordonnées de 3 et v de coordonnées moins 1 0. Le produit scalaire شنو غادي يكون؟ دو UV قلنا ناخدو l'abscisse fois l'abscisse اللي هي 2 fois moins 1 plus 3 fois 0 moins 2 plus 0 c'est moins 2. ودائما قلت لكم le produit scalaire c'est un nombre réel. واش متفقين؟ دابا عرفنا شنو هو l'expression analytique du produit scalaire. دابا غادي نمرو نشوفو l'expression analytique de la norme d'un vecteur. يعني الا بغيت نحسب la norme d'un vecteur، حنا عندنا le vecteur u de coordonnées x y، la norme ديالو شنو تكون؟ c'est racine de x carré plus y carré، وهذه هي la norme خصنا نعقل عليها. دابا غادي نشوفو l'expression analytique de la distance entre deux points. يعني الا خديت un point A dans un repère de coordonnées xa et ya، وخديت le point B de coordonnées xb et yb، la distance شنو تكون؟ racine de xb moins xa le tout au carré plus yb moins ya le tout au carré. متفقين؟ خصنا نعقلوا هاد لي 3 غولاسيون. غادي نعطيكم هنايا، غادي نعطيكم ان اكزيرسيس. لاحظ معايا، غادي ناخدو u
deux vecteurs مثلا moins 2, 5 et V 1, moins 3 وناخدو ال A de coordonnées moins 1, 3 et B de coordonnées 0, moins 1. واضح؟ يعني أول حاجة غادي نشوفو سي كوا لو برودوي سكالير يو في هادي ساهلة كنا درناها من قبل moins 2 fois 1 plus 5 fois moins 3 c'est moins 2 moins 15 c'est moins 17 مزيان دابا غادي نشوفو لا نورم دو U لا بغينا نحسبو لا نورم دو U شنو قلنا كنديرو سي راسين كاري وناخد لابسيس ونديرلو كاري moins 2 كاري ولوردوني وغادي نديرلو كاري واش واضح اللي غتصبح اللي هي moins 2 carré c'est 4 plus 25 اللي هي racine de 29 دابا غادي نشوفو la distance AB la distance AB شنو هي قلنا كناخدو دائما l'abscisse de B moins l'abscisse de A يعني تعطينا هي 0 moins l'abscisse de A c'est moins c'est plus 1 carré plus l'ordonnée de B moins 1 moins l'ordonnée de A, c'est 3. قلنا l'ordonnée de B, هاي كيف كتشوفوا معايا, moins ديال la relation, ou l'ordonnée de A, c'est 3. لا تعطينا هي 1 carré, c'est 1, moins 1, moins 3, moins 4, moins 4 carré, c'est 16. Donc c'est racine de 17. يعني هادشي ما نوليوش نعاودوه خصنا نكونوا فهمنا هاد 3 غولاسيون خصهم يتحفظوا واضح يلا ننتقلوا لا 4e بارتي لينيغاليتي دو كوشي-شوارتز اي لينيغاليتي تريونغولير هنا خدينا دو فيكتور دو بلون كيف كتلاحظوا مع يو في هاد لينيغاليتي الاولى ولا هاد المتفاوته الاولى شنو كتسمى لينيغاليتي دو كوشي-شوارتز هاد لينيغاليتي كتسمى لينيغاليتي دو كوشي-شوارتز كيف كتشوفوا معايا لا فالور ابسولي du produit scalaire UV inférieur ou égal à la norme de U fois la norme de V. بالنسبة للإنيغاليتي الثانية كتسمى l'inégalité triangulaire la norme de UV inférieur ou égal à la norme de U plus la norme de V. غادي ندير واحد لا ديمونستراسيون ليهم بجوج بالنسبة la première et la deuxième relation ou bien la deuxième inégalité. لاحظ معايا بالنسبة للأولى. بالنسبة للأولى كيف كتلاحظوا معايا هنايا عندنا لو برودوي سكالير. On a le produit scalaire UV, c'est la norme de U fois la norme de V fois le cosinus de UV. واش واضح؟ اللي كنا شفناها من قبل. وحنا كنعرفوا باللي on sait que le cosinus toujours compris entre moins 1 et 1. وملي كتكون عندي par exemple x compris entre moins 1 et 1 c'est-à-dire la valeur absolue de x inférieure strictement à 1 إلا كانت هنا égal غادي ندير هنا égal واش متفقين يعني إلا كانت هنا عندي moins a وهنا عندي a شنو غادي ندير هنايا بلي la valeur absolue inférieure ou égal à a واش واضح عرفتوني شنو بغيت ندير بلي la valeur absolue de cosinus du UV inférieure ou égal à 1 يعني عرفنا هذه كيفاش توصلنا ليها يعني بلا ندخل هنا لا فالور ابسولو هنا ندخل لا فالور ابسولو يعني لا فالور ابسولو دو يو في دو يو سكالير في c'est la valeur absolue de la norme de U fois la norme de V fois cosinus UV. La valeur absolue de U scalaire V هنا كيف كتلاحظوا معايا عندي la valeur absolue de la norme fois la norme fois cosinus يعني la valeur absolue de la norme c'est la norme de U غاداش تبدل la norme ou bien la valeur absolue de la norme de V c'est la norme de V اللي غتبقى ليا la valeur absolue de cosinus de UV
حنا عرفنا من قبل بلي لا فالور ابسولي دو كوسينوس دو يو في انفيريور او ايغال ا كيف كتلاحظوا معايا انفيريور ايغال ا 1. غادي نحاول نضرب في لا نورم دو يو فوا لا نورم دو في في كلتا الطرفين بما انهم بوزيتيف جوج بهم ما غادي يوقع والو. لا نورم دو يو فوا لا نورم دو في فوا لا فالور ابسولي كوسينوس يو في في الطرف الاخر حتى هو غادي ندير 1 فوا لا نورم دو يو فوا لا نورم دو في تعطينا هي لا نورم دو يو فوا لا نورم دو في. وهذه كامله شنو هي اللي هي لا فالور ابسولي دو يو سكالير في يو سكالير في انفيريور ايغال ا لا نورم دو يو فوا لا نورم دو في. واضحه؟ كاينين مجموعه من الطرق باش نديمونطري على هاد لا غولاسيون. انا اختاريت هذه، بالامكان نتوما تختاروا طرق واحده اخرين. بالنسبه لا ديمونستراسيون على الغالب كنديروها مع تلاميذ سيونس مات. بالنسبه لتلاميذ سيونس اكس كياخذوا لي غولاسيون كيف ما هما، ولا اللي كيبغي يزيد من المعارف ديالو ما فيها باس يعرف لا ديمونستراسيون ديال شاك غولاسيون. متفقين؟ وما غاديش يكفانا نديروا لا ديمونستراسيون دو شاك غولاسيون. كاين دي غولاسيون اللي نعطيهم لكم هكاك تيل كيلي وغادي نخدموا بهم، وكاين دي غولاسيون اللي غادي نبينوهم بحال هاد لينيغاليتي دو كوشي شوارتز. وغادي نشوفوا دابا لينيغاليتي تريونغولير. دابا غادي نشوفوا لينيغاليتي تريونغولير شنو كتقول لنا باللي لا نورم دو يو بلس في لا نورم دو يو بلس في انفيريور ايغال ا لا نورم دو يو بلس لا نورم دو في. يعني اول حاجه شنو غادي ندير؟ غادي نرفع هذه كاري وهذه كذلك رفعها كاري ونشوف شنو غادي نلقى. واضح؟ غادي نبدا بلا نورم دو يو بلس في ندير هنا كاري. شنو غتولي؟ خصك تعرف بان يو كاري سي لا نورم دو يو كاري. يعني ملي كتكون عندك لا نورم وكيكون عندك كاري راه بالامكان نحيد هاد لا نورم هادي وندير يو بلس في كاري هكا. هادي راه هي هادي مش بيهم كيف كيف. لا تعطينا هي يو لو فيكتور يو كاري بلس 2 يو سكالير في بلس في كاري. وحنا كنعرفو بلي يو كاري سي لا نورم دو يو كاري. واضحة هادي بلس 2 يو سكالير في بلس لا نورم دو في كاري. مزيان. هنا كيف كتشوفوا معايا شنو كنا لقينا من قبل؟ بان لا فالور ابسولو دو u scalaire v du u scalaire v inférieur ou égal à la norme de u fois la norme de v. متفقين؟ La valeur absolue uv c'est inférieur ou égal à la norme de u fois la norme de v. يعني بإمكاني نقول بلي u scalaire v compris entre moins la norme de u fois la norme de v. ou on dire la norme de u fois la norme de v fois la norme de v. يعني شنو ابليكيت عليها هاد لا غولاسيون هادي كيف كتشوفوا معايا؟ la valeur absolue de x inférieure à a c'est-à-dire x compris entre moins a et a. واش واضح؟ انا نخدم غير بهاد الطرف هذا ولا نخدم به. نخدم غير بهاد الطرف. لاحظ معايا شنو تعطينا هنا. كيف كتلاحظوا معايا عندي u سكالير v inférieur ou égal à la norme de i fois la norme de v. غادي نحاول نونكادري هادشي كامل. هنايا غادي نملتيبلي فوا 2 غتولي 2 u سكالير v. هنايا 2 la norme de u fois la norme de v. غادي نزيد لا نورم دو u كاري بلس v كاري في كلتا الطرفين ما غادي يوقع والو لانهم بوزيتيف بجوج بيهم. ودرت غير لا سوم plus la norme de v carré هكا plus 2u scalaire v. هنايا تكون عندي u la norme de u plus 2 la norme de u fois la norme de v plus v carré. يعني كتبتها بهاد الطريقة باش تبان لكم هنا شي حاجة.
شنو هي الحاجة اللي خصها تبان؟ عندنا la norme de U plus 2 la norme de U fois la norme de V plus la norme de V carré. Ça تفكرنا بليدونتيتي remarquable la norme de U plus la norme de V. La norme de U carré, c'est le vecteur U carré. La norme de U carré, c'est le vecteur U carré, يعني هي U plus le vecteur V carré. الفرق ما بين هذه وهذه، هنا كاين عندي لا نورم فوا لا نورم، وهنا عندي U سكالير V. يعني بالإمكان نكتب هكا هنايا، مي هنا لا، حيت عندي لا نورم كلشي فيه لا نورم. اللي درت لا نورم دو U plus لا نورم دو V، مي هنا عندي U سكالير V، ولا نورم دو V كاري راه هو لو فيكتور V كاري. متفقين؟ هكا يمكن ليا نكتب بلي عرفنا بأن U plus V carré c'est la norme de U plus V carré. قلنا هادي راهي هادي. هنا شنو تكون عندي la norme de U plus la norme de V le tout au carré. بما أن عندي لي دو كوتي بوزيتيف، يعني هادشي اللي عندي لتحت ديال الكاري بوزيتيف، يعني بإمكاني نكتب سي la norme de U plus V inférieur ou égal à la norme de U plus la norme de V. وحنا توصلنا l'inégalité triangulaire.